اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا ملك تعاليت يا مالك، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا خالق تعاليت يا بارئ، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا مصور تعاليت يا مقدر، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا فتاح تعاليت يا مرتاح، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا سيدي تعاليت يا مولاي، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا قريب تعاليت يا رقيب، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا مبدئ تعاليت يا معين، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا حميد تعاليت يا مجيد، أجرنا من النار يا
مجيد سبحانك يا قديم تعاليت يا عظيم من النار يا مجيب سبحانك يا غفور تعاليت يا شكور أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا شاهد تعاليت يا شهيد أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا حنان تعاليت يا منان أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث من النار يا مجيب سبحانك يا محيي تعاليت يا مميت أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا شفيق تعاليت يا رفيق أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا أنيس تعاليت يا مؤنس أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا جليل تعاليت يا جميل أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا خبير تعاليت يا بصير أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا حفي تعاليت يا مليك أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا معبود تعاليت يا موجود أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا مذكور تعاليت يا مشكور أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا جواد تعاليت يا معاد أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا جمال تعاليت يا جلال أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا سابق تعاليت يا رازق أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا صادق
صادق تعاليت يا فالق من النار يا مجيب سبحانك يا سميع تعاليت يا سريع من النار يا مجيب سبحانك يا رفيع تعاليت يا بديع من النار يا مجيب سبحانك يا فعال تعاليت يا متعال أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا قاضي تعاليت يا راضي أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا قاهر تعاليت يا ظاهر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا عالم تعاليت يا حاكم أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا دائم تعاليت يا قائم من النار يا مجيب سبحانك يا عاصم تعاليت يا قاسم أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا غني تعاليت يا مغني أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا وفي تعاليت يا قوي أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا كافي تعاليت يا شافي من النار يا مجيب سبحانك يا مقدم تعاليت يا مؤخر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا أول تعاليت يا آخر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا رجاء تعاليت يا مرتجى أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا ذا المن تعاليت يا ذا الطول أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا حي تعاليت يا قيوم أجرنا من
النار يا مجيب. سبحانك يا واحد تعاليت يا أحد، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا سيد تعاليت يا صمد، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا قدير تعاليت يا كبير، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا والي تعاليت يا متعالي، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا علي تعاليت يا أعلى، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا ولي تعاليت يا مولا، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا ذارئ تعاليت يا بارئ، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا خافض تعاليت يا رافع، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا مقسط تعاليت يا جامع، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا معز تعاليت يا مذل، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا حافظ تعاليت يا حفيظ، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا قادر تعاليت يا مقتدر، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا عليم تعاليت يا حليم، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا حكام تعاليت يا حكيم، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا معطي تعاليت يا مانع، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا ضار تعاليت يا نافع، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا مجيب تعاليت يا حبيب، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك
سبحانك يا عادل تعاليت يا فاضل أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا لطيف تعاليت يا شريف أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا رب تعاليت يا حق من النار يا مجيب سبحانك يا ماجد تعاليت يا واحد أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا عفو تعاليت يا منتقم أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا واسع تعاليت يا موسع أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا رؤوف تعاليت يا عطوف أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا فرد تعاليت يا ود أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا مقيت تعاليت يا محيط أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا وكيل تعاليت يا عاد أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا مبين تعاليت يا متين أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا بار تعاليت يا ودود أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا رشيد تعاليت يا مرشد أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا نور تعاليت يا منور أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا نصير تعاليت يا ناصر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا صبور تعاليت يا صابر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا محصي تعاليت يا ناشئ أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا سبحان تعاليت يا ديان أجرنا من النار
النار يا مجيب. سبحانك يا فاطر تعاليت يا حاضر، أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا ذا العز والجمال، تباركت يا ذا الجبروت والجلال. سبحانك يا لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغام، وكذلك ننجي المؤمنين. وصلى الله على محمد وآله أجمعين، والحمد لله رب العالمين. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.